خواتي، وش اخباركم اليوم؟ رجعنا لكم فيديو جديد، اخبار جديدة. اليوم واخيرا راح نطلع بعطلة، عطلة نص السنة. إيه. تعال تعالوا، خلينا نجيب الجنط. شباب، هاي جنطنا، تعال قرب. طبعا هاي مالتي والله، هاي مالتي، هاي مالتي، هاي مال اخوي. هذاك احنا، هذاني، هذا هو قاعد اصور، هذا هو. انتظرونا من نصعد الجنط بالسيارة. هلا، يلا سوي peace. يوم طلعنا. يوم طلعنا، وصوريني صوريني. اخويا ما يريد يشوفون. يلا باويهم، شوفوا. يلا bye bye، راح انام. هلا، بيت جدي. اليوم واخيرا طلعنا بالعطلة قبل لا خلصت. الله، ايش راح تبقي المدارس؟ أنا شو اسوي؟ والله على راسي أنا أردوس، ما افتهمت. انت اقعد، لا تقعد. والله ما بيه، والله ما ادري. المهم لا حطلع، اهم شي لا حطلع. ما علينا بكل شيء، اهم شيء راح نطلع. انت تعال، اسكت، انت تدوم المهم. يا ثاني منو الاول؟ بابا. قاعد اصور؟ شباب، طبعا قاعد اسرع بالزرع. حتى لا اروح عند خالك. شباب، يا شباب، يا شباب، شباب، الشباب، الشباب، شباب، شباب، الشباب. فيديو جديد وب style جديد. اليوم راح نروح للمستشفى لولا ذاك اليوم على المود. رحنا. شباب، وهنا طلعنا، قصدي سوينا سباق اني ومتوجي. هنا تعبت اني ووقفت، بس متوجي طار طار، يعني ما ادري وين طار. شوفوا الجمال، شوفوا الخضار، الله. هنا قاعد نحضر على مود نتغدى، وغدانا سمك. باع الخضار، الله قد حلو. بعولة بعولة بعولة، الله. هنا أنا قاعد قمنا نلعب بين ما يحضرون، هناك قاموا يلعبون الجهال، وأنا هسه قلت لهم أسوي لي موصولة، بس حاولنا ما صارت. هناك بعدين آخر شيء أيست ورجعت هناك لعبت. شوفوا، بعدين قمنا نشلي قصب. هسه راح نشلي قصب، العفو، هسه راح نتغدى. هذا غدانا، شوفوا. بسم الله، تغدينا لين ما تحملنا. يا شباب. لكم هلا. سمك اليوم. غداني على متوجي. والما ياخذ. انا قلت لهم وين اكو هيك اكل. وين اكو اطيب من هذا الاكل باولي؟ صدق والله، وين ياكل؟ ما ياكل عمره خسارة. وين اكو من اطيب هذا الاكل؟ الله، هنا قمنا نلم وذبينا الوساخة. مو نعوف الوساخة، عيب. قمنا شباب، طبعا هاي الحديقة، هاي المزرعة، البستان، قاعدين طبعا جهال. خل اصعد لهم، احكي وياهم. زيودي، احكوا يا الشباب. مخلوق عندنا اسمكم. راح هاي القعدة الحلوة، الله، باع القعدة الحلوة. جهال، تعالوا شوية، خل اخذكم برا، امشيكم. باع باع الطبيعة، باع باع الطبيعة، باع باع الطبيعة. باع الطبيعة، باع باع الطبيعة، باع. شفت؟ قاعد تشوفون هذاك الخبر؟ الله، يكون واحد بيته هنا. باع الطبيعة، باع الطبيعة. احنا بمزرعة. باع هذاك الخضر، الله. هنا قاعد يلعبون وكل شيء، واحد يتعور. الله، دقتنا دق. وينكم انتو؟ الشمس دقتنا دق. باع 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 الخضار. تعالوا هناك، خل نروح. تعالوا، هاي هذا الخضار. ذاك اليوم من جينا كلها خضر. عجب اليوم، ايش اسمه، شيء ما ادري. ماشي، ترى هو عالي كلش، هو عالي. نعتذر على صوت الهواء. بابا، هنا أنا شنو كانت يود وجهنا جمرية ذاك اليوم من جينا. بوع الخس، الله، الخس، بوع الخس، خس، الله، بوع الخس، الخس. شلونها؟ حلوة الطبيعة، الله. يلا bye bye، بعدين نرجع لكم. يعني شنو bye bye؟ يعني قلنا bye bye، يعني هذا. يلا bye bye. هنا خلصنا غدا وقمنا ناكل حب، وخالي قام يعطينا الغاز من جو القاع، من قاعد يطلع، وانا حليته وراح اعطيكم لغز واحد من الالغاز. منو اكبر، نصف الربع او ربع النصف؟ انا قلت، كتبوا لي بالتعليقات منو الاكبر. انا قلت نصف الربع، ربع النصف، لان اذا النص نوخر من عنده ربع شي يصير؟ يصير ربع، واذا الربع نوخر من عنده نص يختفي، يخلص يعني. فانا اختاريت نصف الربع. كافي كافي، الثاني. الثاني. شباب، لا تقبلون نسوي شاي، شربوا شاي. لا لا عماري، لا لا عماري. سلام يا مهدي، يا مهدي، يا سيدي، عجل انا على العهدي. مو خضرة والله، مو خضرة، بس جرب. شباب هنا خلصنا وقمنا نعزل لين ما يصير نخلص ونعوف وساختنا ويعني الوسخ، ولميناه كلهن بكيس وذبيناهن، الله يكرمكم، بالزبالة. وهسه احنا قمنا نطلع، وهالمرة ما شغلوا النافورات، بس ذاك اليوم شغلوا النافورات، بس هالمرة ما ادري ليش ما شغلوهن. باردة دي. وهسه خالي قاعد يشيل الوصلة. باعوا الخضار، ذاك اليوم يا خضرة وهسه يابسة، ما ادري ليش. باعوا نفس المزرعة. شباب وهنا نريد نطلع نرجع البيت، وراح اخليكم ويا اللحظات الجميلة. زيودي راح بالسيارة وخلصنا من عنده ومن دوخته، ويلي. wow، وراح اخليكم ويا المناظر الطبيعية، شوفوها. لا تنسون اللايك والاشتراك وتفعيل جرس التنبيهات حتى يوصلكم كل شيء جديد، ونشر المطعم المقطع الأم. قولوا حطوا لايك واشتراك لأمكم ولأبوكم ولخوالكم وكل اللي تعرفون، قولوا لهم يشتركوا بقناة مودو زيودي. يلا وهسه bye، وراح أخليكم ويا المناظر الطبيعية.